مساء الخير، مساء الخير عليكم البنات، خواتاتي، خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بخير كي نتوما كي عائلة نتاعكم، وان شاء الله يا ربي نقول لكم ان شاء الله فرجه ممتعة، ان شاء الله تصيبوا منفعه في هاد la vidéo، وان شاء الله يا ربي تكونوا من الناس اللي يحبوا هاد la chaîne. البنات، هنايا حبيت نوري لكم هكذايا واش درت في هاد la nouvelle vidéo. هنا كما راكم تشوفوا راني شريت هكذا شوية قضيان، شريت هنايا سجاجات المناسبة parce que كانت عندي مناسبة. واش هي المناسبة؟ كنت قلت لكم في فيديو تاعي الاخرين، قلت لكم عندي عجوزتي توفات في فرنسا. انا عجوزتي راحت صغيرة بزاف وماتت في فرنسا l'âge de 96 ans، c'est-à-dire 96 سنة، وبقات تماتيك في فرنسا، voilà. alors كان ما عنديش انايا l'occasion باش نروح، على جال كان الزوج تاعي هو اللي راح حضر للدفينه، mais انا ما قدرتش نروح، كانت عندي ظروف هنايا، voilà. alors ce qui fait درت هكذا، عولت باش ندير عليها 3 ايام عندي هنا في الجزائر. ان شاء الله يا ربي تلحق لها صدقه مقبوله، وان شاء الله يا ربي تكون من اهل الجنة يا ربي يا رحمن يا رحيم. نترحموا كاع جميع الاموات تاعنا اللي توفاو، وجميع هذا اللي راه يشوف la vidéo او هذا اللي تشوف la vidéo. ان شاء الله هذه الصدقة هذه توصل كما وصلت لعجوزتي، توصل للناس هادو، لحبابكم او مواليكم اللي توفاو، قولوا امين. voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا شريت اللفت وشريت الدجاج، وكان bien sûr ما ننساوش بلي الزوج نتاعي وهو اللي قضى وهو اللي دار 3 ايام، malgré داروا لي هي 3 ايام، mais ماشي كيف كيف. حنا اللي هي في فرنسا ما نطيبوش هكذا في الدار، ce qui fait نمدو كلش، نقضيو ونمدو les associations، و l'association هي طيب وهي اللي تصدق. donc حنايا هي ما يطيبوش، الناس ما يطيبوش في 3 ايام وكاع، parce que ما كاش اللي من يصدقوا. ce qui fait هما ثماتيك مع l'association توصيها، تقول لها voilà روحي مديها للجامع. بصح حنا هنا في بلادنا تختلف الامور، يختلفوا. ce qui fait حنا في ديارنا حنا اللي نديرو هاد المناسبات، نطيبو في دارنا والفوار وكاع على بالكم، و la famille كي تكون مجموله. ماشي كيف كيف، الظروف ماهمش كيف كيف. نتمنى ان شاء الله كامل الناس هادو اللي توفاو في الغربة واللي عاشوا واللي قعدوا في الغربه، نتمنى لهم ان شاء الله وماتوا ثماتيك، ان شاء الله يا ربي يكونوا من اهل الجنه. كما راكم تشوفوا هنا، قلت لكم هنا راني شريت سجاجات وقضيت. هنا راكم تشوفوا هنايا صدقت هاد هكذا الماء واللبن وكاع، خرجتهم كامل للجامع. كنا هنايا كنت انا صورت عادي بالخميس، mais انا درت الصدقة تاعي خرجتها بالجمعة. كما رانا نشوفوا هنا، كما راكم تشوفوا، انا جبت مراة اللي تعاونني. voilà، هنا نوري لكم كيفاش انا كنت في الليل نقيت هذاك الدجاج غير شوية parce que كان الماء مازال ما جاش، mais من هناك غدوه الصباح كملنا الباقي. ce qui fait هنايا شوطناه و bon كنا مازال ما نقيناهش complètement parce que هنا رانا الصباح، هنا رانا الصباح بكري. هنا راه يتقطع لي في هذاك الدجاج. قالت لي انايا نديروه لك، قلت لها معليش انتيا تعاوننا في زوج، وخليتها هي تقطع هاد الدجاج هذايا، ونشكرها بالبزاف. هذيك كي شغل اختي، دايرتها كي اختي، دايرتها جارتي، دايرتها حبيبتي، دايرتها كلش. اي مناسبة تكون عندي مسكينه هي اللي توقف معايا. voilà، ماشي اختي mais انا pour moi c'est comme ma sœur. voilà، راهي هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا راهي تقطع، و voilà راهي تنحي، parce que قلت لكم انا كنت مازال ما قسمتوش، خليتها هي حتى جات عندي مع الصباح. جات بكري مسكينه، كانت الظلمة كيما جات، وتسكن شوية بعيد، و voilà وبدات هكذا تقطع. كانت عندي شوية مشكلة في الطابونه. voilà، انا ما عنديش un chapier في الدار، ce qui fait حتى نستنيت باش الحباب ثاني كانوا عندي الحباب هكذايا نعرفوهم وكاع، هما اللي جابوا لي الطابونه تاعهم. ce qui fait c'est pour ça كنا شوية طولنا في. الطياب، كنا بدينا غير هكذا غير بشويه وما جات تلحق لهذيك الطابونه وكاع، donc c'était pas facile، mais يكثر خيرهم كامل الحباب والناس هادو اللي مدوا يديهم وعاونوني. Donc voilà، هنايا راهي كيما راكم تشوفوا يتقطع. انايا ما نحبش نستعمل هذوك المواس الكبار كيما راكم تشوفوا هنايا، المواس هاد الكبار هادو. انا دوك الكبار انا عندي تاع ذبيحه كاع، mais ما نستعملهمش، نخاف، vraiment نخاف. قلت لها تحبي نمدلك موس كبير؟ قالت لي لا لا. Alors ce qui fait j'utilise هاد المواس هادو الصغار. هنا راهي تقطع كيما حبت هي، انا j'ai pas exigé، قلت لها قطعي كيما حبيتي، واش قالك راسك ديري. Donc بقيت هكذا وقفت هكذا معاها، bien sûr نوري لها وننصحها وكاع، mais le reste خليتها هي تدبر راسها. حنايا كيما نعرفوا واحد كي يموت لنا لازم لنا نديرو الصدقة عليه. وهنا كيما راكم تشوفوا الطعام واللفت، وهنايا كانت كلش هذا كان موجد في الليل، والصباح هكذايا نضنا يالله يالله، خدم خدم، وان شاء الله يا ربي تنفعنا هاد الصدقة وتنفع وين راهي رايحة، c'est-à-dire تنفع مولاتها اللي ان شاء الله ربي يرحمها ويجعلها ان شاء الله من اهل الجنه يا ربي. كنت قلت لكم voilà، شوفوا هنايا كان الماء ما كاش في الليل، alors ce qui fait انايا سلكتو غير هكذاك، والصباح هي كي جات هي كملت الباقي. هنا كيما راكم تشوفوا هاد le plan de travail سلكنا بالبزاف، ماشي كيما حنديرو هذيك اللوحه كاع، ديك اللوحه ما تسلكش. Alors ce qui fait ماشي كيما هكذايا directement sur le plan de travail. وكان جاني هذا bandit هذا ولابس le noir، هذا le gris، c'est un ami de la famille وراه هنا مع الزوج نتاعي. Ce qui fait كيما قلت لكم voilà، شوفوا هنايا انا la gazinière نتاعي ولا la cuisinière نتاعي ما تشعليش مليح، ما تشعلش vraiment، ما تشعلش، ما تعطينيش vraiment une bonne flamme. Alors ce qui fait جا هدايا، ربي يحفظو ويسترو، جا جاب لي طابونه تاعو، هذا مول الكاسكيطه حمراء، جاب لي طابونه تاعو. Voilà، هنا كنا نقصرو mais كنا نهضرو هنايا en français parce que يهضر le français كيما الزوج تاعي كيما انا. Alors ce qui fait c'est pour ça ما حبيتش نخرج la voix. Voilà، قال لك انا راني هنا انا ندير الطعام. هو عنده زوج خاوتو ils ont des restaurants ماشي بعيد عليا في فرنسا. Voilà، donc عنده زوج خاوتو اللي c'est des cuisiniers. وهنا كنا نقصرو هكذايا ومن جهه شويه كنا نضحكو، alors ce qui fait ما حبيتش نصور. وهنا كي لبس le bleu هذاك الزوج نتاعي. Voilà، وهنايا جا بدا يقصر، يحب يهضر بزاف. Voilà، هنا راه يقول بلي خاوتو c'est des grands cuisiniers، وصح كيما نعرفو حنايا الرجال c'est des bons cuisiniers par rapport aux femmes. Voilà، جا هنا مسكين سقم كلش. Voilà، شعلها، شوفوا كيف راهي تشعل. طابونات تفرج، ماشي كيما une cuisinière، cuisinière كاع ما تفرج. مسكين غير حتى بلاصه لي كلش خدمها وسيا وكاع باش راح. Vraiment c'est très gentil. Quelquefois والله نصيبو الحباب خير من la famille، ما نكذبش عليكم. انا الحباب وكاع نصيبهم بزاف بزاف، la famille ما نكذبش عليكم c'est rare، ما نصيبهمش، ما نكذبش على ربي ولا راهم يسمعوا فيا، c'est la vérité. كانت وحده اختي قالت لي لا لا، قالت لي جيبي كاع عندي وطيبي عندي، parce que هي دارها كبيره وعندها la cour كاع، انا parce que j'ai pas une grande cour. Alors قلت لها لا معليش، ما je la dérange pas، خليتها هكذا عندي في الدار باش ما نديرونجيش اختي. كما تعرفوا هنا راهو يسيي هنا في الغاز، انا خفت ومن بعد رحت هنايا. Voilà، كانت الجفنه الكبيره كانت مشغوله، alors ce qui fait درنا هكذايا في هاد الباسينه هذه اللي كفاتنا. Voilà، هنا هي راهي مرات مرات هي مرات انا مرات. Donc هنا فورناه على الماء. Voilà، هاوليك انا رانا كان البنات واحد نعطيكم واحد l'astuce، mais bon، نهار اللي تحبوا تشمخوا الماء شمخوه بالماء سخون دافي، ما تشمخوش بالماء بارد. Mais كي نقول لكم جا الطعام وعليه الكلام، c'est pas pour me vanter ولا، الناس اللي كلاه قال لنا ما شاء الله هذاك الطعام تاعكم كيفاش جا. C'est vrai جا بنين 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 بالبزاف. Toute façon مولاتو الله يرحمها، انا عجوزتي كانت بزاف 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 مليحه، elle était très très gentille، كانت عجوزه وعليها الكلام. Eh oui، encore une fois نزيد نقولها الله يرحمك يا ميمتي. وان شاء الله يجعلك ربي من اهل الجنه، وان شاء الله هاد الصدقة هذه توصل لك كما راكم تشوفوا هنايا. ومن بعد voilà، هذاك الدجاج هذاك قطعنا. هنا راني وريت لكم كامل la vidéo، ما نقصت لكم حتى حاجة باش تتبعوا كاع المراحل. هنا درت كما راكم تشوفون، درنا الملح، فلفل الكحل والقرفه، ومن بعد كنت سكرفشت voilà البصل، ومن بعد درت لها البصل، كانت واحد الريحة هايله. voilà، كما راكم تشوفوا هنايا، هذيك كامل les étapes تاع هاد الصدقة هذه. هايديك هنا قلت لكم الجمعة كنا شوية نغاولو parce que على جال الجامع وكاع باش توصل في وقتها، même جيراني، parce que عندي même des supérettes قدامي كاع. alors كامل كنت نغاول قبل ما توصل 12، وهي remarque هي وصلت 12، انا كنت كملت. voilà، هنايا درنا كامل هذاك اللحم، هذاك الدجاج لداخل. شوفوا هنا درناه وحده، ما درتوش مع الخضره، الخضرة خليتها à part. هنايا كنا voilà درنا السمن، درنا الزيت وكاع كيما راكم تعرفوا كامل الاخر، وحركناه هكذايا، راه يتحرك فيه غير هكذايا بلا ما باش ما نخلطوش بالمغرفه، باش ما يتخسرناش هذوك les morceaux تاع le poulet. voilà، كي طاب هذاك الطعام وكاع درنا واسمو، درنا الدجاج، ومن بعد درنا هاد الخضرة هذه، درناها تفور، ما درناهاش لداخل المرقه. bon voilà، هكذا تفور، درنا لها الملح وفلفل الكحل والقرفه هكذايا، وخليناها طيب في الفوار. ومن بعد خليتها هكذايا واحد plus d'une demi-heure، ومن بعد رميتها داخل المرقه. هنا البنات، هنا رانا نوجدو شهيدكم في الجنة. voilà، هنا رانا نوجدو، voilà، باش كل واحد نعطولو حقه. والحمد لله جازت روعة روعة روعة. هنا اليوم كما راكم تشوفوا، هنا راني درت الوعدة، mais السمانة الجاية بإذن الله نروح نخطب، ومن بعد نقول لكم لمن وشكون هذا الانسان هذا اللي كلفني باش نروح نخطب له. هنايا voilà، donc كيما راكم تشوفوا، كانوا déjà الناس تقلقوا باش يديو حقهم. bon، كاين اللي راحوا للقهوة، كاين هاد الاخر، كاين القهوة، كاين ناس. enfin ان شاء الله تكون صدقة مقبولة. voilà، هذا هو الصح. هنا درنا كلش. انا ما حبيتش ندير المرقه هذيك à part، donc درت المرقه هكذايا مع الطعام، و voilà كيما راكم تشوفوا هنايا مع الطعام، ما ديتلهمش هذيك المرقه وحدها plutôt، parce que كيما نعرفوا الجامع وكاع c'est pas facile. هادي par contre هادي تاع الناس، هادي ماشي تاع جفنا، هادي تاع الناس. راحت المرقه، راحت درت لهم حقهم تاع المرقه وحده، وجات تشهي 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 تشهي. كانت واحد الريحة وبالضحك، وضحكنا حتى ولينا واش نقول لكم، متنا بالضحك. حنا نخدمو وحنا نضحكو ونقصرو وكاع، وفاتت ما شاء الله. هذه هي الجفنه اللي راحت للجماعه، هما كانوا زوج، وريت لكم غير هذه، الاخرى ما وريتها لكمش. donc هذه هي la vidéo تاع اليوم البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا نلتوا منها حاجات، وان شاء الله تكون صدقه مقبوله، وجميع اللي راه يشوف هاد la vidéo ان شاء الله تترحموا على هذه اللي توفات، وكما قال واحد، ونترحموا على جميع امه محمد. على جات هكذا وجا بنين بنين بنين، ما عندي ما نقول لكم. voilà، انا كنت شريت الدجاج حي، ما شريتوش هذاك تاع la boucherie، donc شريت دجاج حي و voilà وجدتو سقمتو. انا ما نحبش هذاك الدجاج تاع la boucherie، يجيني صامط، يجيني يابس، يجيني il a aucun goût. alors ce qui fait شريتو هكذا حي، كنت كومونديتو الصباح، la veille plutôt، la veille، ومن غدوه رحت جبتو. donc voilà، نقول لكم بقى على خير يا الحرين يا الحرات.